السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو ان شاء الله ليكتور الوحدة الثانية الأسبوع الأول. المجال لا في كولتوريل اي ارتستيك، الحياة الثقافية والفنية، صفحة رقم 43. اوبجيكتيف الأهداف lire et comprendre un texte descriptif، يعني نقرأ ونفهم نص اللي كيوصف لينا. إذن قبل قراءة النص دائما نلاحظ الصورة ونجيب عن الأسئلة. j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. j'observe et je découvre، ألاحظ وأكتشف. la première question observe la photo que vois-tu، لاحظ الصورة ماذا ترى. إذن كيف ما كنشوفو دي شوفو، كنشوف أحصنة، دي زوم كنشوف واحد الرجال avec des fusils عندهم المكحلات ولا البنادق، de la fumée الدخان، اي دو لا بوسيير والغبره اللي نايضه هنايا اللي كيديروها هاد الاحصنه فاش كيجريو. اذا ممكن نكتبوا في لا بروميير كيسيون جو فوا دي شوفو احصنه، دي زوم افيك دي فوزي، دو لا فومي اي دو لا بوسيير، يعني كنشوف احصنه رجال اللي عندهم البنادق او المكحلات، دو لا فومي الدخان، اي دو لا بوسيير والغبره. هادشي اللي كنشوفو في رقم واحد. دابا اون باس ا لا دوزيام كيسيون، السؤال الثاني. كيل انيمال اي ريبريزونتي سور سيت فوتو، يعني شنو هو الحيوان اللي مثل لينا هنايا في هاد الصوره. بطبيعه الحال سي لو شوفال الحصان. اذا ممكن نكتبو سي لو شوفال. La deuxième, c'est le cheval qui est représenté sur la photo، يعني الحصان هو اللي مثل لينا في هاد الصورة هادي. c'est le cheval qui est représenté sur la photo. دابا غادي ندوزو القراءة ديال النص. بطبيعة الحال غادي نديرو جوج ديال القراءات، الأولى يعني قراءة مع الشرح، والثانية قراءة متأنية. le salon du cheval ديال الجديدة، معرض الفرس في الجديدة أولا بالجديدة. لو سالون دو شوفال ديال الجديدة، معرض الحصان أو الفرس بالجديدة. سو ديرول شاك اني، يعني يقام كل سنة. أو بارك ديكسبوزيسيون، في مركز المعارض محمد سيس، في مركز المعارض محمد السادس. إل غيوني، يعني هو يجمع. سو سون شابيتو، تحت خيمته الكبيرة، يعني هاد المعرض هذا ديال الفرس كيجمع تحت خيمته الكبيرة. دو نومبروز اكسبوزيسيون، دو نومبروز اكسبوزيسيون يعني عدة معارض. كوم مثل سيل دو لا كافالري رويال، يعني الخيالة الملكية. بليزيور ريجيون، عدة مناطق. دو رويوم، عدة مناطق من المملكة. اكسبوز تعرض. لي توني تراديسيونيل، الأزياء التقليدية. دي كافاليي، لي كافاليي هما الفرسان اللي كيكونوا كيركبوا على الفرس أو الحصان. دي كافاليي اي دي سيل، لي سيل هما دوك السروجل اللي كيكونوا دايرينهم فوق الحصان، داك السرج اللي كيكون فوق الحصان هذاك هما لي سيل. اي دي سيل اورني مزينه. دو برودري دوري، مزينه بالطرز، داك الطرز كيكون مذهب. دوري برودري هو الطرز، دوري مذهب. لو صالون ايت اوسي، يعني هاد المعرض هو ايضا لوكازيون، مناسبه او فرصه. ديكسبوزي مناسبه باش يعرضوا. دي بيجو مجوهرات. دي تابي زرابي. et d'autres objets، وأشياء أخرى d'artisanat، وأشياء أخرى من منتوجات الصناعة التقليدية. الارتيزانا هي الصناعة التقليدية. les visiteurs الزوار assistent، يعني كيشاهدوا un beau spectacle، كيشوفوا واحد العرض زوين. de تبوريطة. ils admirent كتعجبهم. la montée majestueuse، يعني ديك الطلعة أو الطلة المهيبة majestueuse. دي كافاليي ديال الفرسان avec leur fabuleuse tenue، يعني بأزيائهم الرائعة. traditionnelle تقليدية، أزياء
الرائعة التقليدية. et leur beau fusil، يعني دوك البنادق الجميلة، المكاحل البنادق أو المكاحل ديالهم. le salon du cheval، معرض الفرس، est une fête، يعني هو عيد أو حفل annuel سنوية، riche غنية de culture غنية بالثقافة et de tradition marocaine غنية بالثقافة والتقاليد المغربية et de tradition marocaine. هنا عندي واحد الكلمات اللي هما مشروحين. un chapiteau grande tente يعني خيمة كبيرة. une exposition lieu يعني واحد المكان où l'on présente des objets au public، يعني واحد المكان اللي كنعرضوا فيه أشياء للجمهور أو للمشاهدين. هاد الكلمة الثالثة une broderie، motif fin réalisé avec un fil et une aiguille، يعني واحد الزواقة رقيقة كنصوبوها بالخيط un fil et une aiguille كنصوبوها بالخيط وليبرة، يعني هو الطرز. une broderie هو داك الطرز كنصوبوه بالخيط ان فيل اي اون ايغوي كنصوبوه بالخيط والابره، هو الطرز بغودري. اذا دابا غادي نعاودو نديرو عاوتاني واحد القراءه اخرى. لو صالون دو شوفال ديل جديده. لو صالون دو شوفال ديل جديده se déroule chaque année au parc d'exposition Mohamed VI. Il réunit il réunit sous son chapiteau de nombreuses expositions comme celle de la cavalerie royale. Plusieurs régions du royaume exposent les tenues traditionnelles des cavaliers et des selles ornées de broderies dorées. Le salon est aussi l'occasion d'exposer des bijoux, des tapis et d'autres objets d'artisanat. Les visiteurs assistent à un beau spectacle de Tborida. Ils admirent la montée majestueuse des cavaliers avec leurs fabuleuses tenues traditionnelles et leurs beaux fusils. منطقش هاد ال والأس fusil. Le salon du cheval est une fête annuelle riche de culture et de tradition marocaine. دابا ندوزو الأسئلة اللي بقاو لنا. je lis et je comprends، أقرأ وأفهم. où se déroule le salon du cheval، يعني أين يقام معرض الفرس. كوش لا بون ريبونس، غادي نوضع علامة في الجواب الصحيح. واش أغابة ال جديدة في الرباط أو لا في جديدة؟ بطبيعة الحال في جديدة، إذن غادي نديرو علامة هنايا. La quatrième question. Quel objet expose les régions présentes au salon؟ يعني شنو هما الاشياء اللي كتعرضها هذيك المناطق اللي كتكون حاضره في المعرض. اذا هنايا عندنا les régions exposent les tenues، يعني هذيك المناطق كتعرض les tenues traditionnelles، الازياء التقليديه دي كافاليي، الازياء التقليديه ديال الفرسان. des selles ornées، كتعرض ايضا des selles ornées يعني سروج مزينه. des bijoux، des tapis etc. ممكن نديرو هنايا 3 بوين etc. اذا هذا بالنسبه لا 4e كيسيون. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 5. recopie je lis et j'écris، يعني اقرا واكتب. recopie les noms de 2 objets exposés، غادي نقول من النص
الاسماء ديال جوج ديال الاشياء اللي كيكونوا معروضين. اذا فقط هادو غادي يبقاو كامثله. ممكن نكتبوا بيجو مجوهرات، ونكتبوا طابي زرابي. هادو امثله فقط. هنا كتبنا جوج ديال الاشياء اللي كيكونوا معروضين، بيجو مجوهرات اي طابي. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 6. Qu'est-ce que les visiteurs admirent؟ يعني هادوك الزوار شنو كيعجبهم؟ دونك ممكن نكتبوا ils admirent la montée majestueuse des cavaliers. يعني كتعجبهم ديك الطلعه المهيبه او الطله المهيبه ديال الفرسان. دي كافاليي avec leur fabuleuse، يعني بديك الازياء الرائعه ديالهم fabuleuse tenue. fabuleuse tenue هي الازياء الرائعه. traditionnelle التقليديه. et leur كيعجبهم ايضا leur beau fusil والبنادق او المكحلات الجميله ديالهم. et leur beau fusil. بندوزو لا je m'évalue يعني اقوم تعلماتي. de quel événement parle le texte؟ يعني ما هو الحدث الذي يتحدث عنه النص؟ إذن بطبيعة الحال غادي نكتبو le texte. La question numéro 7. Le texte parle du salon du cheval à El Jadida. يعني هاد النص هذا كيتحدث على معرض الفرس اللي كاين في الجديدة. دابا لا كيسيون نيميرو 8. Qu'as-tu retenu de ce texte؟ يعني شنو استفدتي من هاد النص هذا، ولا شنو الاشياء اللي بقات في راسك ولا شديتيها او تقدر تعلمها؟ دونك ممكن نقولوا هادو دي زيكزامبل. ممكن نقولوا لا بوتي دو سبيكتاكل دو لا فانتازيا، يعني الجمال ديال العرض ديال لا فانتازيا. لا فانتازيا هي التبوريده ديال داك العرض ديال التبوريده. لا ريشيس الغنى دو لارتيزانا ماروكان، يعني هنايا عرفنا بان لارتيزانا ماروكان هي غنيه يعني فيها منتوجات كثيره، فيها دي طابي، فيها دي سيل اورني يعني مزينه، يعني دوك السروج المزينه الى غير ذلك. لا بوتي دي سيل يعني الجمال ديال السروج، دي توني تراديسيونيل والجمال ديال الازياء التقليديه. هذا فقط كامثله الى بغينا نديروها. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه رقم 43. الى حصه مقبله ان شاء الله.